من بعد ما كنت مريضة والحالة ديالي عالم بها غير الله، من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم وكان عندي واحد الالم حاده في الجسم ديالي. الا كانوا عندك هاد الاعراض فديري هاد المشروب وتفكريني. الا كان عندك الم في الحلق، الم في الراس، الم في الجسم كامل، الدوخه والكحه، ضيق في التنفس، ما عليك غير بهاد الوصفه. وصفة غزالة وكتقوي حتى المناعة. غير جربوها وما تنساوش هاد الفيديو خصو يوصل لأكبر عدد من اللايكات، وباش يوصل لأكبر عدد من الناس لينا الأجر كاملين إن شاء الله والله يشافي الجميع. تبعوا معايا الفيديو حتى الأخير باش تشوفوا طريقة الاستعمال وطريقة التحضير. كيف ما قلت لكم فهاد الوصفة زوينة بزاف لجميع الآلام اللي كيكونوا عندنا في هاد الفترة هادي. اللي قلت لكم اي اعراض كيكونوا عندكم فبهاد الوصفه غادي تخلصوا من جميع المشاكل اللي كيكونوا وكتقوي المناعه. ما نقولش لكم عليها، بقاو معايا وتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير. الله على بركة الله غادي نبداو الوصفه ديال اليوم. كيف ما غادي تلاحظوا معايا هنايا اول حاجه اللي غادي نحتاجوها اللي هي كأس من الحليب. كيف ما كنعرفوا ان الحليب زوين بزاف، سيرتو الا ضفنا له واحد المكون اللي هو رائع وكيعطينا نتيجه زوينه في هذه الوصفه، وغادي تنجح معكم من اول استعمال. غادي يكون شفاء تام ان شاء الله من اول يوم. كيف ما قلت لكم هنايا عندي واحد الكأس من الحليب. بالنسبه للحليب فهو كامل الدسم. بزاف كيقولوا لي شنا هو حليب كامل الدسم. حليب كامل الدسم اللي كيكون حليب طبيعي، يعني حليب طبيعي. وغادي نحتاجو منه كيف ما قلت لكم كأس. كيف ما كتلاحظوا غادي ناخذ هنايا واحد الكاسرونه اللي غادي نوضع فيها هذا الحليب هذا على هذا الشكل. فبالنسبه لهاد الكاسرونه هذه فغادي نديرها فوق نار تكون مهيله. ضروري من هاد المرحله هذه غادي نديرها فوق نار تكون مهيله، وعاد نكمل معكم الوصفه. الحليب ديالي انا درتو فوق النار تكون مهيله. هنايا غادي ناخذ الثوم الاحمر، من الاحسن يكون هاد الثوم الاحمر هذا. غادي ناخذ تقريبا 3 فصوص من الثوم. هانتوما 3 فصوص من الثوم غادي نقيهم. على هذا الشكل. كيف ما كتلاحظوا انا نقيت الثومه ديالي. غادي ناخذ حكاكه اللي تكون رقيقه، ماشي هاد الحكاكه الغليظه هادي اولا مبشره. غادي ناخذ هاد الفصوص ديال الثومه وغادي نحكوهم على هاد الشكل. هي الكميه اللي كنحصل عليها. هانتوما كيف ما كتشوفوا ديال 3 الفصوص من الثوم غادي نخليهم على جنب. وغادي ندوز ناخذ واحد المكون اللي هو رائع اللي هو حب الرشاد. فهو غني عن التعريف، ما نحتاج انني نقول لكم مزايا ديال حب الرشاد للكحه والجميع المشاكل اللي كتكون عندنا في الصدر ديالنا اولا في الجسم ديالنا. فحب الرشاد رائع وفيه بزاف ديال الفائده للجسم ديالنا، سيرتو في هذا الجو هذا المتقلب. فهنا كيف ما كتشوفوا عندي حب الرشاد اللي غادي ناخذ منه ملعقه صغيره تكون ممتلئه في داك الكاس هذاك. المهم دابا بالنسبه للحليب ديالنا ها هو سخلينا مزيان. غادي ندوز وغادي نوضع فيه هاد الثوم هادي، يعني 3 فصوص ديال الثوم غادي نوضعهم في هاد الحليب هذا. كيف كتلاحظوا فهو ساخن. وغادي نوضع هنايا ملعقه ممتلئه من حب الرشاد، ملعقه ممتلئه من حب الرشاد. غادي نحرك مزيان وغادي ندوز نديرو فوق نار لمده ديال دقيقه، ما كاملاش، غير دقيقه فوق نار وتبقى مهيله، يعني من نجهدوش على البوطه. نتوما كيف ما كتلاحظوا
غادي نحرك غير واحد شويه كيف ما قلت لكم، دقيقه ما كاملاش، وغادي نطفي عليه البوطه اولا النار. كيف ما كتلاحظوا دابا غادي نضيفو في هذا الكأس هذا على هذا الشكل هذا، غادي نضيف الكميه كامله. فهاد حب الرشاد والثومه فما كنحسوش نهائيا بالبنه ديالهم او النكهه ديالهم، حيت كنشربوه وكالو كتكون زوينه صراحه، ما فيها حتى شي حاجه ما غاديش تعجبنا، بالعكس فهو شفاء ودواء رائع رائع ما نقولش لكم عليه. فخاصكم تجربوه باش هكا تحصلوا على النتيجه المرضيه، النتيجه اللي كيقلب عليها اي واحد. هنا كيف ما كتلاحظوا معايا بالنسبه لهاد المكونات تقدروا تضيفوا عليهم المليحه هكا باش يجيكم هاد الحليب بنين. تقدروا ديروا مليحه غير قبيصه الملحه. وبالنسبه للناس اللي ما غاديش يقدروا يشربوه هو بهاد المكونات تقدروا تصفيوه. المهم هذه هي الوصفه. هنايا راه حيت هاد المكونات طلقوا لينا المفعول ديالهم في الحليب، تقدروا تصفيوه من الاحسن بلا ما تصفيوه، يعني شربوه وبهاد المكونات فهو رائع. دابا غادي نضيف واحد المكون اللي ما نقولش لكم النتيجه ديالو، حتى هو كيسخن لينا الجسم ديالنا وكيعطينا واحد النتيجه خياليه، اللي هو الزنجبيل اولا سكينجبير، عرق اللي مدقوق على اليد. هنايا بالنسبه للناس اللي عندهم هكا زنجبيل طري فيمكن له يضيفوه، اللي عنده زنجبيل طري يمكن لهم يضيفوه، فكيعطي حتى هو نتيجه رائعه. غير الكميه ديال الزنجبيل طري غادي تضيفوا واحد الكميه اللي فحال غادي ديروا مثلا ضرس ديال الثومه، ديك الكميه اللي غادي تخرج لكم هي اللي غادي ديروها ديال الزنجبيل يكون طري اولا سكنجبير. صافي دابا كنخلطو مزيان كيف قلت لكم، تقدروا تضيفوا مليحه. فهذه هي الوصفه كيف ما كتلاحظوا، فالنتيجه ديالها رائعه ونتيجه خياليه، غادي تحصلوا على واحد النتيجه زوينه من اول يوم غادي تجربوا فيه هذه الوصفه، غادي تصدمكم النتيجه ديالها. فغادي تشربوها وانتم في الفراش ديالكم يعني مغطيين، حتى غادي تساليو كاع الاشغال ديالكم. وكتشرب هاد الوصفه هذه كتشرب في الليل باش كتعطينا نتيجه، يعني في الليل ما كنكونوش كنديروا شي حاجه كنجمعوا ولا شي حاجه، حتى كنبغيو نعسوا كنحضروا الوصفه وكنمشيو للمكان ديالنا او السرير ديالنا كنتغطاو مزيان وكنشربوا هاد الوصفه هذه اللي حضرت معكم وحنايا مغطيين. الا حسيتوا من بعد ما كتشربوا الوصفه الا حسيتوا بواحد التعرق، فالنتيجه ديال هاد الوصفه هذه فكتعطيكم 100%، وتما غتعرفوا ان الوصفه ديالنا اللي حضرنا اليوم ناجحه 100%. كيف ما قلت لكم الا حسيتوا بالتعرق فالوصفه ديالنا كتنجح بلا ما تحاولوا انكم هكا تحيدوا الغطو، واخا تحسوا بسخونيه بقاو مغطيين باش هكا ما يضربكمش البرد، والنتيجه ديال الوصفه تعطيكم ويكون المفعول ديالها 100%. هذه هي الوصفه كيف ما كتلاحظوا. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ما نكونش طولت عليكم فيه. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيه وتشتركوا في القناه. بالنسبه للناس اللي اول مره غادي يشوفوا القناه ديالي فكنقول لكم ما تنساوش الاشتراك والضغط على زر الجرس هكا باش يوصلكم كل جديد. دابا غادي نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله، تبقاو على خير.